في تعديل عملناه للخصم بليميت او حدود الخصم في المبيعات، سواء سيلز اوردر او الانفويس، كاستمر انفويس. عملنا هنا 10% مثلا للموظف ده، وده خصم فيه نسبة وفيه قيمة كمان. لو رحنا على المبيعات، في عندنا البرايس ليست معمول لها سيناريو. لو برايس ليست زي دي معمول شو بابليك برايس وديسكاونت تو ذا كاستمر. ايه معنى الكلام ده؟ الصنف ده عندي ب10، سعره الستاندر هنا او البابليك 10، وبعدين انا بقول هبيعه للعميل ب5، معناها ان انا عامل خصم 50%، فهيظهر لي ال10 وهيظهر لي حقل الخصم بال 50% اللي اتعمل. لو رحنا على الاوردر، في العميل تيست، العميل ده انا ربطه بقائمه الاسعار دي اللي احنا عاملين فيها كده. لو اخترت العميل ده جات لي دي قائمه الاسعار، اخترنا الصم، هتنزل 50%، رغم ان ال 50% اكبر من الخصم بتاع اليوزر. نشوف تاني الخصم بتاع اليوزر 10%، وهنا 50% علشان في الوول سيل دي 50%. فاحنا بنتجاوز الخصم المسموح للموظف ونشتغل على الخصم اللي محطوط في قائمة السعر، وهيبقى ده الحد اللي عندي او الليميتيشن اللي عندي. في هنا ديسكاونت اماونت، وفي هنا توتال بيفور ديسكاونت. ده حقول من الحقول الجديدة، ان احنا هنا نعرف الايه الصنف الاجمالي بتاعه ما قبل الخصم، وبعدين الخصم اللي نزل عليه، وبعدين الاماونت اللي نزلت على الصنف. فهنا 5، لو انا عملت 6 هيقول لي ايه؟ هيقول لي في البرايس ليست، الاوردر برايس ليست، الالاود ديسكاونت هي 50%، ودي اكبر من ال 60% انت بتعملها، دي اكبر من ال 50%، اكبر منها. نرجع نخلي دي 5، هو خلاها 5 لأنه ما قبلش الإيه اللي معمول. طب لو أنا بعمل هنا 51%، قال لي دي 51%، فدي البرايس ليست بتاعتك 50%، دي الألاو. طيب لو خدنا 49%، 49% أكبر من ال 10% اللي الموظف شغال عليها، بس أنا هنا بشتغل على الخصم اللي جاي لي من البرايس ليست دي. طيب لو خلينا ده 5، ده هيتغير اوتوماتيك، فده تحط الخصم في الاماونت او تحط الخصم في النسبه اللي عندك. طب لو انا شلت السطر ده وغيرت، خليت على البابليك برايس، البابليك برايس هضيف هنا العميل بتاعي ملوش سياسه سعر خاصه، يشتغل على السعر العام. لو رجعنا للسعر العام هنطبق نسبه الخصم المسموحه للموظف. لو حطينا 50% يقول لي ايه؟ لا، ال 50% انت عندك الالاود ديسكاونت 10% بس. يبقى لو حطيت 9% هيشتغل معايا. لو حطيت هنا 4 هيقول لي لا، ده انت هنا ايه عملت 40% ودي اكبر. طب لو عملت هنا 1 هيقبل معايا وقال لي ده 10. فسواء تحط هنا الخصم في الحقل بتاع الديسكاونت او تحطه في الاماونت. نعمل كونفيرم، نطلع الفاتورة، ماشية معانا وعمل الخصم. لو انا حاولت هنا اقول له 10% هيقبل، لو قلت له 11% هيقول لي لا، الالاوت ديسكاونت 10%.
لو رحنا من الفواتير، عملنا فاتورة، أي عميل، لو اشتغلنا على السعر، حطينا البرايس أماونت، يقول لي لا ده كبيرة، دي 480%. طيب واحد يقبل معايا. تقدر تخفي الديسكاونت، والديسكاونت أماونت دي اوبشنال عندك، والتوتال ديسكاونت اللي هو برايس بفور ديسكاونت. طب لو رحنا في البيل، هيشتغل معانا. يبقى ده شغال معانا فين؟ شغال معانا في الفواتير بتاعت المبيعات بس. يبقى ده شغال معانا في فواتير المبيعات بس. نعمل فاتورة، يقول لي لا، الألاود ال10%. شكرا لحضرتك.